انا قلت لك الناس اللي يقول لك راه استقال والجيش ما قبلوش الاستقاله، واحد يقول لي انا نقول لك خلاص كوا على شهرين في الفيديو، شفت الفيديو تاع شهرين ويمشي خلاص. لا اله الا الله، والشعب يامن هذه الخرافات. C'est 10 ملايين جزائري مشاو باش اسسوا الجمهورية الجديده، مشاو لصناديق الانتخاب. الناس المحرومين الاكثر حرمان اللي سنوا مناطق قبل 8 ملايين و500، هذو كاع نخدعهم انا باستقاله؟ هذا لعب هذا. لا، لازم التغيير يكون.